المزمور الرابع. في دعائي أجبني يا إله بري، في الضيق فرجت عني، فارحمني واستمع إلى صلاتي. يا بني البشر، حتى ما يكون مجدي عارا، وحتام الباطل تحبون والكذب تبتغون، اعلموا أن الرب قد صنع العجائب لصفيه. الرب يسمع حين أدعوه، ارتعدوا ولا تخطئوا. في قلوبكم تحدثوا، وعلى مضاجعكم كونوا صامتين. ذبائح بر اذبحوا، وإلى الرب اطمئنوا. كثيرون يقولون من يرينا الخير؟ أطلع علينا نور وجهك يا رب. جعلت في قلبي سرورا أعظم من سرورهم، حين تكثر حنطتهم ونبيذهم. بسلام أضجع ومن ساعتي أنام، لأنك وحدك يا رب في أمان تسكنني.